كانت الحصة في المدرسة مستمرة. وقف علي خائفا ومرتبكا. قال الشيخ بغضب: علي، ألم أخبرك أن تحفظ الدرس يوميا؟ نسيت مجددا؟ رد علي بتردد: يا شيخ، حاولت، لكن لم أتمكن من حفظه. أصبح صوت الشيخ أكثر حدة: المحاولة لا تكفي، أمثالك لا يمكن أن يصبحوا حفاظا، عيب عليك. ثم رفع العصا. ساد الصمت في الصف. الأطفال ارتعبوا. أخرج الشيخ هاتفه واتصل بوالد علي: ابنك غير جد تماما، ينسى الدرس كل يوم. انخفضت نظرات عليه. شعر بأن قلبه انكسر. عندما عاد إلى المنزل كان والداه غاضبين بالفعل. قال الأب: مار عامان ولم تحفظ نصف القرآن بعد، لقد أحرجتنا أمام الجميع. قالت الأم: الأطفال الأصغر منك أصبحوا حفاظا، لماذا لا تستطيع أنت؟ لم يرد عليه. ذهب إلى غرفته بصمت، وبدأت دموعه تنهمر. حل الليل ولم يتمكن علي من النوم. فجأة سمع صوت القرآن. ذهب بخطوات هادئة إلى غرفة جده. كان الجد يتلو القرآن تحت ضوء المصباح. اقترب علي ببطء. كان الجد يتلو: الله أنزل أحسن الحديث. عادت دموع علي من جديد. قال وهو يبكي: جدي. بدأت أشعر بالخوف من القرآن. أجاب الجد بدهشة: يا بني، القرآن هو محبة الله، لماذا تخاف؟ قال علي بألم: الشيخ يوبخني، أتعرض للضرب. أبي وأمي غاضبان. يقول الجميع إنني فاشل. ابتعدت عن القرآن. بينما كنت أريد أن أجعل الله صديقي. أعنقه الجد بحنان وقال: يا بني، القرآن يوصل القلوب، لا يكسرها. سأحدثهم بنفسي غدا. في اليوم التالي التقى الجد بالشيخ ووالدي علي في المدرسة. قال الجد بلطف: يا شيخ، إن جهدك يزرع نور الله في قلوب الأطفال، لكن بعض القلوب لا تفتح إلا باللطف وتغلق بالقوة. شعر الشيخ بالخجل. نظر الجد إلى الوالدين. ينبغي على الوالدين أن يقدروا جهد الطفل ويقفوا بجانبه بمحبة. الحفظ ليس سباقا، بل هو نور من الله. سادت الصمت في المكان. عاد علي إلى جده تلك الليلة وقال بهدوء: جدي، هل ستعلمني القرآن؟ معا لكي أتعرف إلى الله. أجاب الجد مبتسما: لم لا يا بني؟ آية واحدة كل يوم مع ترجمتها وقليل من التأمل. سيصبح القرآن نور قلبك. ابتسم علي. جلس هو وجده والمصحف مفتوح أمامهما، وتحت ضوء المصباح كان علي يستمع من قلبه. ثم قال علي همسا: يلا، هل ستكلمني حقا؟ القرآن لكل طفل وليس للحفاظ فقط، لكل قلب وليس للقلوب الكاملة فقط. لكن السؤال هو: هل قرأنا القرآن بمحبة؟ أم فقط بالإجبار؟ هل وصلنا أطفالنا بالله؟ أم فقط خوفناهم؟ علماؤنا، مشايخنا، قراؤنا هم مرشدونا، لكنهم بشر أيضا، وإن غابت اللين عنهم وجب علينا أن نذكرهم بلطف. كل طفل يستمع إلى معلمه، وقد يتجاهل أحيانا والديه، لكن كلمة طيبة من المعلم تشعل النور في قلب الطفل. والأب كذلك معلم، والأم تربي القلوب. عندما تأتي شكوى ضد الطفل، لا تهينوه، بل أفهموه.
ربما في قلبه سؤال، أو لا يملك الشجاعة ليقول ما يشعر. المحبة، الحكمة، والقليل من الوقت هي بذور المعرفة في قلوب الأطفال. وتذكروا، كل طفل مختلف، لكن في كل طفل نجم لامع يحتاج فقط إلى بعض الصبر وبعض النور. نحن الآباء، المعلمون، الكبار، كلنا في رحلة واحدة. إن كانت نوايانا خيرا وطريقتنا بالمحبة، فكل طفل يمكن أن يصبح نجما مضيئا.